كيف الدروس؟ إن شاء الله دروس جيد. الامتحان قريب متى؟ إن شاء الله تتفرغون للمراجعة لأجل الامتحان إن شاء الله. نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة موسى هاديا وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوء البيان محمدا فسق الحديث وناول التنزيل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ندر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها، فرب حامل فقه ليس بفقيه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: يحمل هذا العلم من كل خلف أدوله، يفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبدلين وتأويل الجاهلين. ثم أما بعد، فنحن بحمد الله وعونه في مستهل دروس لقراءة كتاب الأربعين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تبارك وتعالى، وجعل الله قبره روضة من رياض الجنة. نقرأه بسند متصل إليه، وهو إلى مشايخه وإلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن شيخنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح رحمه الله تبارك وتعالى، وهو عن يوسف الدجوي، وهو عن سليم البشري، وهو عن محمد سبت المالكي، وهو عن شيخه محمد الأمير الكبير، وهو عن شيخه كذلك شهاب الدين أحمد الجوحري، وهو عن شيخه عبد الله بن سالم البصري، وهو عن شيخه شهاب الدين شمس الدين الخفاجي، وهو عن شيخه شمس الدين الرملي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنساري، عن العز بن فرات، وهو عن التاجي عبد الوهاب ابن إمام السبكي، وهو عن شيخه جمال الدين المزي، وهو عن شيخه الإمام الكبير أبي زكريا يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن هزام النواوي المتوفى 677 رحمه الله تبارك وتعالى، وبسنده إلى كتب الصحاح وكتب السنن. يقول: عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمهها، وخالق الناس بخلق حسن. بخلق أو بخلق حسن جيد. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. وهذا حديث روي عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه، وأنتم تعرفون من هو أبو ذر. قال فيه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أزلت الخضراء ولا أقلت الغبراء أصدق من أبي ذر الغفاري. وفي رواية: ما أزلت الخضراء ولا أقلت الغبراء أصدق من ذي بحجة أو من ذي لحجة من أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه. وأما معاذ بن الجبل وهو أعلم أمة النبي صلى الله عليه وسلم بالحلال والحرام. أعلمكم بالحلال والحرام معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه، وهما رويا لنا هذا الحديث: اتق الله حيثما كنت. وهذا صلى الله عليه وسلم قاله لسيدنا أبي ذر. أبو ذر لما أسلم على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة، هذا في بداية الإسلام، فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يلحق بأهله، ولكن أبا ذر رضي الله تعالى عنه أراد أن يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما حس ذلك رسول الله ناداه، فجعل صلى الله عليه وسلم يده على صدره وأوصاه بهذه الكلمات: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس أي يا أبا ذر بخلق حسن. رواه الترمذي. والترمذي أخرج لنا هذا الحديث في سننه، وقد ذكرنا سندنا إلى الإمام النووي، ومن إمام النووي إلى سنن الترمذي، وهو الإمام النووي يروي سنن الترمذي عن شيخه المقدسي، وهو كذلك عن شيخه وهو عمر أبو حفص عمر بن محمد بن معمر
ابن الطبرزد البغدادي، وهو عن شيخه أبي الفتح عبد الملك بن أبي سهل الخروقي، وهو عن القاضي محمود العزدي، وهو عن شيخه محمد عبد الجبار أو عبد الجبار بن محمد الجراحي، وهو عن أبي العباس محمد بن محمد أو بن أحمد المحبوبي، وهو عن إمام الترمذي بما في روايته. قال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح، وفي بعض النسخ حسن صحيح، معنى أن لسنن الترمذي نسخ مختلفة. هناك نسخة تسمى بنسخة الصنعانية، وهناك نسخة تسمى بنسخة اليمنية، هناك نسخة تسمى بنسخة لا له لي اسمه هكذا، لا له لي اسم النسخة هكذا لسنن الترمذي، اسم النسخة إيه؟ لا له لي لا له أي ليس له، إنما هو لي، هكذا اسم النسخة. وأنا أسميها نسخة لا أي نسخة لا له لي. فهذه، وهناك نسخة أزهرية، يعني النسخ في سنن الترمذي كثيرة، وتجد في هذه موجود كذا، وفي هذه ليس موجود، هناك زيادة وهناك نقصان وهناك تقديم وهناك تأخير، هكذا هذا كتب الحديث كثيرها كان هكذا. ولذلك هنا قال وفي بعض النسخ، أي في بعض النسخ لا تجد أنه قال هذا حديث حسن، إنما يقول هذا حديث حسن صحيح. وأنتم تعرفون أن الترمذي كان يقول هذا حديث حسن، فكيف الحديث يكون في نفس الوقت حسن وصحيح؟ فالعلماء اختلفوا في هذا اختلافا شديدا، لعلكم مررتم بهذا. قول الترمذي هذا حديث حسن، فهذا فيه كلام كثير جدا، لكن ممكن نأخذ قولا واحدا لابن حجر، والابن حجر هو كان يقول والله فالأحسن نقول هو هذا حسن صحيح إنما للتردد، فحذف حرف التردد هنا، أي هذا حديث حسن أو صحيح، لأن الكلام واضح. لأنه قال في النخبة الفكر وإن اجتمع فللتردد في الناقل حيث التفرد، وإيه وإن اتفق فإنما هو للتردد حيث التفرد في الناقل، هذا مكتوب في النخبة الفكر. لذلك قلت لكم لابد أن تحفظوا إيه نخبة الفكر، كتاب صغير. قرأتم في أي سنة؟ قبل 3 سنة ما شاء الله، لكن لازم تحفظوه لأن كتاب جميل، كتاب صغير وجميل، 4 ورقة فقط، ممكن تحفظ هذا الكتاب في يوم واحد أو في يومين، لأنه ورقة 4 ورق فقط، نخبة الفكر 4 ورق، ففيه علم جزير في كتاب صغير، لكن العلم الذي فيه جزير وكثير. وأنت كطالب الحديث لم تحفظ هذا الكتاب فأنت لست بطالب حديث، أنا أقول لك حقيقة بالأمانة، أنت كطالب حديث أنت لا تحفظ النخبة الفكر، أنت لا تحفظ ألفية السيوطي ولا ألفية العراقي، ولا أنت تريد حتى تحفظ الشمائل المحمدية، ولا أنت حتى تريد تحفظ 40 النووية، ولا أنت تريد تحفظ موطأ مالك. أنت لست بطالب حديث، أنت طالب شيء آخر، لكن لست بطالب إيه؟ لا تكون طالب حديث حتى تحفظ الكتب الحديث. أنا لا أقول لك تحفظ كل كتب الحديث، لا، هناك كتب معينة لا بد منها، مثلا نخبة الفكر هذا لا بد منه، هذا لا بد منه. خلاص نخبة الفكر كفاية، لا تحفظ في علم الحديث إلا هو جيد، لكن فالأحسن أن تحفظ 3 كتاب في علم الحديث، نخبة الفكر ثم ألفية، ثم كتاب الثاني الموقظة للإمام الذهبي، 3 كتب. لكن أنت لا تقدر أن تحفظ 3 كتب، احفظ كتابين، نخبة الفكر هذا واجب، وبعد ألفية، إما ألفية السيوطي وإما ألفية العراقي، فأنا أختار لك ألفية السيوطي، إما ألفية السيوطي وإن وجدت فرصة أن تحفظ ألفيتين، المشكلة للذين أحسنوا الحسنى هو زيادة، الزميل أليس أمر كذلك؟ لكن ليس بالضرورة، إذا حفظت ألفية واحدة كفاية، لكن نخبة الفكر أهم
شيء، لأنه كتاب صغير. إن شاء الله بعد الامتحان تحفظوه إن شاء الله سبحانه وتعالى بإذن الله. نعم. فلذلك هو قال حسن صحيح. وبه إليه قال عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال لي: يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. احفظ الله فالعبد لا يحفظ ربه فإنما يخافه لأن ربه يراقبه، فأنت اتق الله هو يريد يقول لك هنا، لأنك إذا اتقيت الله تجد الله تجاهك، أي تجد الله في شؤونك في كل شيء. إذا سألت فاسأل الله، إذا سألت فواحد يقول لك هنا لا يجوز أن تسأل غير الله، أليس أمر كذلك؟ في واحد يسأل يقول يا فلان أكرمني، يا فلان اعطيني، يا فلان كذا، يقول لا هذا حرام، لأن الله قال فإذا سألت الرسول صلى الله عليه وسلم قال فإذا سألت فاسأل الله. لا يا مولانا، في الفرق بين إضافة الأمر أو إضافة الشيء إلى مصدره وإضافة الشيء إلى مظهره. إننا هناك إضافة الشيء إلى وإضافة الشيء إلى مظهر. مثاله: نسألك يا أبا بكر، هذا قول سيدنا علي لسيدنا أبو بكر، فهو سأله ولا ما سأله؟ سأله. وهنا وإذا سألت فاسأل فاسأل الله. يعني هناك سؤال لا بد لمن يسأل أن يسأل ربه. هناك أسئلة تسأل كل واحد يقدر يساعدك فيه. لا الكلام واضح خلاص. في سورة يوسف سيدنا يوسف عليه السلام هو نسب نفسه وجعل لنفسه اسما، قال لنفسه إني حفيظ عليم. ألم يقل ذلك؟ سيدنا يوسف قال ذلك ولا لم يقل؟ اجعلني على خزائن الأرض إني. من هو الحفيظ ومن هو العليم؟ لماذا سيدنا يوسف نسب هذه الأسماء إلى نفسه؟ إني حفيظ، كيف هو حفيظ؟ وتجد في القرآن الله يصف نفسه بالحفيظ والعليم، ويوسف هنا نسب قال أنا حفيظ عليم. فهنا في فرق. قول سيدنا يوسف إني حفيظ عليم، وهو سيدنا يوسف نسب الأمر إلى المظهر، وفي الحقيقة إنما تنسب إلى المصدر، والمصدر أن تنسب الأمر إلى الله سبحانه وتعالى لأنه خالق كل شيء. وأما المظهر أن تنسب هذه الأسماء إلى كل أحد، لأن الله سبحانه وتعالى من أسمائه الحسنى جعل كل اسم يقوم على عبد من عباده وعلى خلق من مخلوقاته. يعني أسماء الله سبحانه وتعالى تتجلى على مخلوقاته. الله رزاق، هناك رجل رازق. الله عليم، وهناك علماء كلهم علماء، يقال له هذا عليم وهذا علامة وهذا فلاني وهذا فلاني. أليس أمر كذلك؟ مثل هذا كثير جدا. ما من اسم من أسماء الله إلا ويتألق بشيء من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. كذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أسمائه ما تتألق بكل جزء من أجزاء الشريعة الإسلامية. يعني أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا العاقب. هذه الأسماء تتألق بجزء من أجزاء الشريعة. محمد وأحمد والحاشر والعاقب والماهي. الأسماء الخمسة تتألق بأجزاء الشريعة الخمس. كلام مفهوم؟ هذا قاله العلماء. يعني كل اسم من أسماء سيدنا رسول الله هذه تتألق باسم من أسماء الشريعة، وكل أسماء من أسماء الله سبحانه وتعالى تتجلى على مخلوقاته.
إما في الجمادات وإما في الحيوانات وإما في الإنسان وغير ذلك من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. الكلام هذا مفهوم ولا لسه؟ احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لشيء، وهنا قال لشيء لكن بشيء، لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وبه إليه قال. فهذا حديث يعلمنا أشياء كثيرة، ليت كل واحد منا يعلم أطفاله وصغاره هذا الحديث، وهو حديث مهم. وبه إليه أن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري، واختلف العلماء هل هو بدري أي هدر معركة بدر، ولا هو كان سكن بدر فنسب إليه. هذا الخلاف عند والبخاري يرى أنه كان من أهل بدر. سيدنا أبو مسعود الأنصاري كان من أهل بدر، وبعض العلماء قالوا لا، هو لم يشهد البدر وإنما سكن البدر فنسب إليه. يعني البدر مكان في المدينة قريب من أيوة، عند العريش، مدينة جميلة وفيها معركة بدر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. إذا لم تستحي فاصنع، ماذا تفهم من هذا؟ إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، يعني إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، أي أن الحياء مأمور بها من كل شرائع الأنبياء، وموجودة في الشرائع، وأمر بها الأنبياء، ولم تنسخ ولم ترفع بشريعة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني الحياء من الإيمان، الحياء من الإيمان. كل نبي يقول هذا الكلام، كل نبي. سيدنا موسى أمر قومه بالحياء، وسيدنا داود عليه السلام، سيدنا سليمان عليه السلام، سيدنا إبراهيم عليه السلام، كل الأنبياء يقولون الحياء من الإيه؟ من الإيمان. كل الأنبياء يقولون هذا، كل الأنبياء يقولون الحياء من. لذلك قال: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، أي أن الحياء مأمور بها من أول الأيام، من خلق سيدنا آدم عليه السلام. الحياء هي التي ترفع لك الحرج، الحياء تمنعك من الوقوع في السيئات وفي الحرام. يعني الحياء تجعلك أن تبتعد عن أشياء رذائل كثيرة جدا. فالحياء داخنة ومخلوقة في داخلنا. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وهنا اختلف العلماء في التفسير: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. فاصنع هذا فعل أمر، أليس أمر كذلك؟ فاصنع ما شئت إذا لم تستحي. فهذا أمر الله سبحانه سيدنا رسول الله أراد به هنا الوعيد، التحديد، كقوله سبحانه وتعالى: اعملوا ما شئتم فمن شاء فليؤمن ومن شاء. في ممكن واحد يقول: والله أنا سأكون كافرا لأن الله قال إن شئت أكون مسلم، إن شئت أكون إيه؟ هل ممكن واحد يقول هذا الكلام؟ لكن الله قال فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، هذا في الأمر. لكن هنا الأمر هنا للوعيد، للتحديد، لأن بعد الآية ماذا قال؟ إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء إيه؟ يشوي الوجوه، بئس الشراب. فلذلك هذه ليس أمرا، إنما هو في يفيد التحديد. فلذلك هنا فمرة كان صلى الله عليه وسلم يقول: من باع الخمر أو شرب الخمر فليشقص الخنازير أو فليشقص الكنادير. هذا قول صلى الله عليه وسلم: من باع الخمر أو من شرب الخمر فليشقص الكنادير. الخمر حرام، لكن من اجترأ وتجاسر على حكم الله وشرب الخمر أو باع ما حرم الله سبحانه وتعالى، هو الكمر، خلاص
هذا دخل في الحرمة. فليشقص الكنازير، أي فليقطع الكنازير، فليبيع أو يأكل. فهل بيع الخنزير حلال؟ أه؟ لحم الخنزير حرام. ومع ذلك الثلاثة فليشقص الكنادير، معنى هذا الأمر ليس، إنما هو للتحديد. فهكذا، فهنا نفس الشيء، إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، هذا الأمر هنا للتحديد. قال بعض العلماء الأمر هنا للإشارة إلى أن الإنسان أو أن المسلم إذا أراد فعل شيء لم يحرم هذا الشيء في الشريعة، ولكن فعله يعد مما يقل بالمروءة، فليفعل إذا لم يستحي. ما معنى هذا؟ مثلا عندك الأخ الشقيق، الأخ والأخ، كلامي مفهوم؟ الأخ الكبير تزوج امرأة ثم طلقها، فذهب أخوه الصغير وتزوجها مرة ثانية، هل هذا يجوز في الشريعة؟ أه؟ أيوة، نعم. ممكن تشرح لهم باللغة الأردية حتى نفهم. لا نقول بعد العدة، لأن هذا معروف، هذا موجود لا بد منه. في زواج بعد الطلاق من غير تنتهي العدة، ما في، هذا معروف يعني. هل يجوز الصلاة من غير وضوء؟ خلاص، لا يجوز للمطلقة الزواج إلا بعد أن تنتهي العدة، هذا معروف يعني. لا، نحن نتكلم هل يجوز للأخ الصغير أن يتزوجها ولا لا يجوز؟ يجوز في الشريعة، لكن في المروءة هل هذا ليس جيد؟ أليس أمر كذلك؟ في المروءة ليس جيد، لكن في الشريعة عادي، ما في مشكلة. مفهوم كلامي هذا؟ في الشريعة ما في مشكلة، لكن في العادات والتقاليد لا أدري، هنا في الهند في باكستان هنا مشكلة، أليس أمر كذلك؟ أيوة، أنا عندنا كمان مشكلة كبيرة، لكن الشريعة لم تنهى، لكن المروءة والتقاليد والحشمة يمنع ذلك. ولكن صلى الله عليه وسلم قال إذا لم تستحي، أي إذا لم يكن هذا محرم في الشريعة وأنت لا تستحي فاصنع ما شئت، افعل. فهمتوا؟ وهكذا رواه البخاري. وبه إليه قال عن أبي عمرو وقيل أبي أمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قلت قال يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك، قال قل آمنت بالله ثم استقم، رواه مسلم. الله أكبر. قل لي في الإسلام قولا، الله، هذا كلمة جامعة. هذا يأتي إلى رسول الله، يا رسول الله أنا مسافر، لعلي لو سافرت لا ألقاك بعد ذلك يا رسول الله، قل لي كلمة جامعة تفيدني من دنياي إلى يوم القيامة. فهو مسافر يودئ رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا أبي أمرته. قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك يا رسول الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال له قل آمنت بالله ثم استقم. قل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، قالوا هؤلاء الصحابة إنا سمعنا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، أن آمنوا بربكم فآمنا. خلاص، بعد ما آمنت بالله هناك ما كان أهم من ذلك وهو الاستقامة. فهذا صعب، هذا صعب. الاستقامة إيه؟ صعب.
لذلك لم إنما أمرنا، لكن ما كان هذا الأمر للإيجاب، للاستقامة. استقيموا ولن تحصوا. الرسول صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالاستقامة، ولكن يعني على قدر الاستطاعة. سيدنا عمر لما نظر إلى أهل المدينة المهاجرين قال لهم: والله استقاموا على طاعة الله ولم يروغوا روغان الثعلب. ولم يروغوا روغان الثعلب. تعرفون الثعلب؟ ما هو الثعلب باللغة الأردي؟ نمري. تعرفون نمري؟ نمري يعمل مراوغة. فسيدنا عمر قال: استقاموا على طاعة الله ولم يروغوا روغان الثعلب. يعني أنت تكون على الدين بالاستقامة من غير اللفة والدوران. أنت مسلم، أنت مؤمن، خلاص خليك هكذا، ما تعمل كده، ما اليوم أنت فيما حرم الله، وغدا فيما أحل الله، وبعد غدا لا، أنت خليك هكذا. يسمى الاستقامة. قالوا ربنا الله ثم استقاموا. فلذلك سيدنا عمر فرح، قال: والله استقاموا على طاعة الله لم يروغوا روغان الثعلب. فابن عباس رضي الله تعالى عنه يروي لنا حديثا عجبا يقول فيه: والله لما قرأنا فاستقم كما أمرت. الله يأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاستقم. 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 هذه الآية في أي سورة؟ في سورة هود. في سورة إيه؟ هود عليه السلام. الله يأمر رسوله: فاستقم كما. خلاص. لما نزلت هذه الآية على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابن عباس: ما كان آية في جميع القرآن أشق على رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذه الآية. أي لم يكن في القرآن آية كانت أشد وأشق على رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذه الآية: فاستقم كما أمرت. يعني كل القرآن لا يوجد آية ثقيلة، أثقل آية، أصعب آية من هذه الآية: فاستقم كما. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لما أنزلت عليه هذه الآية خلاص. لذلك قال: شيبتني هود وأقواتها. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: شيبتني هود وأقواتها. لماذا قال شيبتني هود وأقواتها؟ لأن فاستقم كما أمرت موجود في سورة الإيه؟ في سورة الهود. قال: شيبتني هود، أي شيبتني الآية التي في الهود، فهي فاستقم كما أمرت. فاستقم كما. لذلك قال الصالحون والأولياء: الاستقامة لا يطيقها إلا الأكابر. الاستقامة لا يطيقها. احفظوا هذا الكلام: الاستقامة لا يطيقها إلا الأكابر، لأنها الخروج من المعهودات ومفارقة الرسوم والعادات والقيام بين يدي الله على حقيقة الإيمان. دي معنى الإيه؟ الاستقامة. هذا صعب. الاستقامة هي الخروج من المعهودات ومفارقة الرسوم والعادات والقيام بين يدي الله على حقيقة الإيمان وعلى حقيقة الصدق. هل أنت تقدر أن تقف بين يدي الله على حقيقة الإيمان وعلى حقيقة الصدق 100%؟ إلا فلان وفلان. الاستقامة لا يطيقها إلا الأكابر، أي إلا الصالحين الكبار. أما نحن مسلمون هكذا فيرحمنا الله سبحانه وتعالى. وبه إلي أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال
وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. ويقال أن هذا الحديث لما قيل يعني أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة يا رسول الله؟ قال نعم. فقال بعض العلماء قوله بمجرد أنه إن فعلها أو إن لم يفعل لكن آمن بها، بمجرد أن إن آمن بها حتى لو تكاسل في العمل أدخل الجنة؟ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. وبه إليه قال عن أبي مالك وهو الحارث بن عازم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان. وهنا الطهور معناه هنا الوضوء، الوضوء نصف الصلاة، وهنا الإيمان هنا الصلاة. الطهور شطر شطر الإيمان، أي الوضوء نصف جزء من الصلاة. الطهور هنا معناه الوضوء، والإيمان هنا معناه الصلاة، لأن الإيمان في اللغة كان معناه الصلاة، أليس أمر كذلك؟ وما كان صلاتهم عند البيت هذا شيء. والله لا يضيء أجر اقرأوا الآية لا يضيء إيمانكم. الإيمان هناك في الآية معناه الصلاة. لذلك هنا صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الطهور شطر الإيمان. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. فيه واحد فسر ولا الإيمان أي حتى الإيمان لا، ولا الصلاة أي ما كنت تدري ما الكتاب أي ما أنزل عليك الكتاب ولا أمرت بالصلاة. هذا التفسير. ما كنت تدري ما الكتاب ولا والإيمان في الآية معناه الصلاة. وهكذا وما كان الله ليضيع إيمانكم أي صلواتكم يا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا قال الطهور شطر الإيمان أي الوضوء جزء الصلاة. والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض. الصلاة نور أي تنير قلب المسلي، والصدقة برهان أي البرهان هنا معناه دليل، أي الصدقة دليل على إيمان المصدق. يعني الله أمرك بالصدقة، أنت لما تنفق الأحسن أن تأخذ من الناس ولا أن تعطيهم، الأحسن بالصراحة. ممكن تفسر لنا بالأردي مولانا؟ المعطي والآخذ الأحسن بالنسبة للإنسان ما هو؟ أن يعطي أو أن يأخذ من الناس؟ المعطي أحسن، هذا في الدين. لكن فينا الأحسن أن تأخذ وليس أن تعطي، أليس أمر كذلك؟ لكن في الدين يد الأولى خير. لكن في الأحسن كل يوم أنت لا كل يوم تأخذ. هذا صح ولا ما صح؟ هذا صحيح، أليس أمر كذلك؟ خلاص. فالله يأمرك بأن تعطي، وإن كنت تعطي كثيرا فهذا يدل على أنك آمنت بقول الله، والإيمان بقول الله هو الإيمان بالله سبحانه وتعالى. وهو معنى والصدقة برهان، أي الصدقة الإنفاق، إخراج المال وإعطائه، إخراج المال وإعطائه للمحتاجين دليل الإيمان الشخص على أن الرجل هذا آمن بأن الله قال لك من أعطى عبدا شيئا فأنا أعطيه، اللهم أت منفقا تلفا وأت ممسكا تلفا. من أعطى أعطي. فذلك لما سئل سيدنا علي قال يا إمام كيف أعرف
هل أنا من أهل الدنيا ولا أنا من أهل الآخرة؟ قال انظر نفسك كيف تفرح إذا أعطيت شيئا لشخص محتاج. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. جنة وحريرا. ليه؟ لأن كانوا يعطون ينفقون. فلذلك قال صلى الله عليه وسلم والصدقة برهان، أي دليل على إيمان صاحبها، لأن الذي لم يؤمن بالله لا يخرج من الزكاة، لا يخرج الزكاة ولا يؤتي الصدقات، بس هو كل يوم يريد يأكل. أهلا بكم دكتور. أهلا بكم دكتور. هو كل يوم يريد يأكل وهو لا يعطي، هو يأكل لا يعطي. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم والصدقة برهان والصبر ضياء، أي أن الصبر يفتح لك آفاق النورانية المحمدية وتدخل في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأنت في الدنيا. تدخل في حضرة النبي وأنت وين؟ وأنت في الدنيا. ومن دخل حضرة صلى الله عليه وسلم لا يخرج منها أبدا. نور يأوي نورا، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء. وهكذا. فلذلك الله سبحانه وتعالى قال سيدنا رسول الله قال والصبر ضياء والقرآن هجة لك، كل ما تقرأه فيه هجة لك أو عليك. الله أكبر. هجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، هذا جميل، هذا مهم. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمؤتقها أو موبقها. كل يوم إما تكون من هنا وإما تكون من أهل الشمال وإما تكون من أهل اليمين. كل الناس يغدو فبائع نفسه. هناك من يبيع نفسه، أي باع نفسه في الدنيا وكان أسيرا في الدنيا ليكون حرا في الآخرة. أنت بئت نفسك، الآن أنت لست بحر، أليس كذلك؟ أسير. لا تملك من نفسك شيء، فإنما أنت تنتظر قول الله. الله أمرك أن تفعل كذا تفعل، امتثال الأوامر. تصلي، تريد تنام، يأتي وقت الصلاة تترك النوم تمشي تصلي، لأنك أسير، أنت عبد. تريد تفعل شيء هذا حرام، تقول والله أنا أخاف الله رب العالمين. يأتي رمضان تريد تأكل ولكن أنت صائم. ولو أنت دخلت الغرفة وشربت الماء ومسحت فمك وقلت أنا صائم ما في واحد يعرف. لكن لماذا لا تشرب الماء؟ لأنك تخاف الله وتعتقد أن الله يراك. فدي معناه إيه؟ فبائع نفسه، هو باع نفسه وصار عصيرا في الدنيا ليكون حرا في الآخرة. فمؤتقها هو يؤتق نفسه يوم الآخرة. هناك من يؤتق نفسه هنا في الدنيا ويكون أسيرا في الآخرة والعياذ بالله. فهو الذي أو موبقها، الذي أهلك نفسه. فيا حسرة الدنيا، خسر الدنيا والآخرة. ذلك هو الخسران الإيه؟ مبين. ذلك هو الخسران الإيه؟ مبين. رواه مسلم. وبه إليه قال. فهذا حديث يقال هو حديث أهل الشام. فإذا قرأوا كانوا يجثون على الركب إذا أرادوا أن يقرأوا هذا الحديث، لأن الحديث إذا يروى بالتسلسل لأهل الشام كلهم. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تزالموا. ولكن يقال فلا تزالموا، أي لا تظلموا أحدا، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ثم الله أكبر،
الظالم في الدنيا مرتاح. الظالم في الدنيا إيه؟ مرتاح. إذا تريد أن يمد الله في عمرك فكن ظالما. الظالم عمره طويل ويتمتع، لأن الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم تلا قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن أخذه عليم شديد. الله إذا أخذ القرى وهي ظالمة أخذه أليم. إن الله إذا أخذ الظالم لم يفلته. إن الله لا يملي للظالم فمهلهم رويدا. وهكذا يا عبادي كلكم دال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستقسوني أقسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في سعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط. هنا يعني المكيت بلغة أردية ما هو؟ سوي. يعني مشهور هنا. قال صلى الله عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى في رسوله إلا كما ينقص المكيت إذا أدخل في البحر. هل ينقص منه هل ينقص من البحر شيء؟ ولا شيء. لا ولا شيء. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. وبه إلي أن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور. أهل الدثور أي أهل الأموال يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. يعني هم فوقنا، يعني هم زادوا في الخير علينا. هم عندهم فلوس نحن ما عندنا فلوس. يصلون ونحن نصلي ونصوم وهم يصومون لكن هم يتصدقون ونحن ما عندنا مال نتصدق به. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تحليلة صدقة. تسبيح سبحان الله سبحان الله سبحان الله صدقة. تكبير الله أكبر صدقة. تحميد الحمد لله صدقة. تحليل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أو أحيانا تقول الله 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 بالاسم المفرد يجوز. الذكر بالاسم المفرد يجوز ولا لا يجوز؟ أي في واحد يقول لا يجوز أليس لكن يجوز، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة إلا على لقى ابن لقى حيث لا يقال في الأرض الله الله الله. اللقى ابن لقى المجرم المجرم الفاسق. الدنيا لا تقوم الساعة إلا على لقى ابن لقى حيث لا يذكر في الأرض الله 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 الله. وهكذا. وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة وفي بدء أحدكم صدقة. بدء أحدكم يعني إنسان لو جامع امرأته زوجته يكون فيه صدقة.
استغربوا، قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ كيف؟ يعني هذا الدين جميل، حتى لو جامعت زوجتك وأنت استمتعت بذلك مع ذلك الله يعطيك الأجر. قالوا كيف هذا يا رسول الله؟ قال رسول الله أرأيتم لو ودأها في حرام أكان عليه وزر؟ لو ذهب وزنى لم يكن عليه وزر؟ فكذلك إذا ودأها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. وبه إلي أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة. السلامة هي الأعداء هنا بمعنى الأعداء، لكن في الأصل إنما يطلق على الكف ويطلق كذلك على اليد ويطلق كذلك على الأعداء. كل سلامة يعني السلام، ما معنى السلام؟ بالأردن نقول جور هذا أيوة. ويطلق على الكف ويطلق على الأعداء ويطلق على اليد كذلك، لكن هنا يطلق على كل سلامة من الناس عليه إيه؟ صدقة. معناه دي الأعداء. اتفقنا لسه؟ هناك السلام والسلام والسلام، هذا في اللغة العربية. سلام سلام سلام. أما بالفتح سلام ما معناه؟ السلام عليكم. السلام عليكم. والسلام الحجر. والسلام قرأتم مثلث القطرب؟ قليل. في كتاب اسمه مثلث القطرب لابن زريق، ففي يقول يا مولأ بالغضب والحجر والتنطؤ حجرك قد برح بي في جده واللعب إن دموعي غمر وليس عندي غمر فقلت يا ذا الغمر أقصر عن التأطب بالفتح ماء كسر بالكسر حقد سطر والدم شخص ما درى شيئا ولم يجرب بدا فحيا بالسلام رمى أزولي بالسلام أشار نحوي بالسلام بكفه المكدب بالفتح لفظ مفتدي والقصر سكر جلمدي والدم عرق في اليد قد جاء في قول النبي. أهو كل سلامة قد جاء في قول الإيه؟ في قول النبي. دي مثلث القطرب، لابد تحفظوه، كتاب صغير يعني. كل سلامة من الناس عليه صدقة واليوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاع صدقة الكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة أو خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة أو تميط العزى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. إمارة العزى عن الطريق، لو رأيت أي أذى في الطريق، حجر شوك أي شيء نخامة أي شيء قذر تميطه عن الطريق، هذا صدقة. فالرسول صلى الله عليه وسلم رأيت رجلا يتململ في أنهار الجنة لشوكة أزاهها عن الطريق كانت تؤذي الناس. يعني هو رأى شوكة في الطريق أزاحها، فالرسول قال أنا رأيته في الجنة يتململ في أنهار الجنة. ما شاء الله. والعكس مفهوم، مثلا الذي أزاح وأماط الأذى عن الطريق يدخل الجنة، لكن الذي يأتي بالأذى ويجعلها على الطريق يدخل وين؟ النار. لذلك لا تجعل الأذى في الطريق، لأن الذي أزاحها يدخل وين؟ خلاص. الذي يجعلها على الطريق حتى النخامة ما يرمي في الشارع، هذا نخامة بالأردي إيه؟ بلغم. إنسان يعمل بلغم في الشارع، واحد يشرب الشاي ينظر إيه، فأنت لازم هذا أذى. البول ما ممكن في الشارع، يعني كل ما يؤذي الناس ما يكون في الشارع. فالرسول صلى الله عليه وسلم منع من البول في قارعة الطريق لأن هذا يؤذي الناس. شك أهو انظروا. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ماذا؟ أو تميط الأذى عن الطريق، وهو نفسه إيه؟ صدقة. رأيت حجرا يضر بالسيارات أو يضر بالعجلات أو يضر بالمارين، أنت تزيهه،
رأيت شيئا قذرا على الشارع تدفنه، هذا صدقة. الرسول قال رأيت رجلا يتململ في أنهار الجنة لشوكة أزاحها على الطريق كانت تؤذي الناس. فأنا أقرر لك الذي يأتي بكل ذلك يجعله في الطريق هيدخل وين؟ يدخل الجنة ولا يدخل النار؟ لكن يسكتون، لا يقول يدخل النار، لأن لا يقاس بين الرحمة والعذاب. لا يقاس بين الرحمة والإيه؟ والعذاب. كرروا، لا يقاس بين الرحمة والعذاب. هذا الذي أزاحها عن الطريق دخل الجنة، هذا رحمة. والذي جعلها لا تقول يدخل النار، لكن بالمفهوم يدخل النار، لكن أنت لا تقول، تسكت، لأن رحمة الله إيه؟ أوسع. هكذا قال العلماء تعدبا، قالوا لا يقاس العذاب على الرحمة. جميل. اتفقنا ولا لسه؟ اتفقنا. أيوة. رواه البخاري ومسلم. وبه إليه عن النواس بن سمعان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال البر حسن الخلق. الله أكبر. البر حسن الخلق. والإثم ما هاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. يعني كل شيء أنت لا تريد أن يفهم الناس، ولا حتى أنت تريد أن تزهره بين الناس، أن تسيره بين الناس، فهذا معناه وهو يحك في نفسك ويجول ويسول في القلب. يقول هذا هو الاسم. هل تخاف أن يراك أحد تسلي أنت؟ لكن هل تريد أن يراك أحد وأنت تشرب الخمرة؟ وإياذ بالله أكرمكم الله. آمين. لا، أليس أمر كذلك؟ هل تريد أن يراك أحد من الناس وأنت تأسي ربك؟ لا. ولكن لما تعبد ربك أنت تقرأ القرآن لا تخاف أحد أن يراك. أليس أمر كذلك؟ وهكذا. والاسم ما هاك في نفسك، في صدرك. ثم قال وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وأن وابسة بن معبد رضي الله عنه قال، هذا صحابي جليل، قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، سيدنا رسول الله لما رآني أنا آته كده هكذا قال لي صلى الله عليه وسلم يا وابسة جئت تسأل عن البر؟ قلت نعم. قال استفت قلبك. اسأل قلبك. الله سبحانه وتعالى قال الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. النفس يعرف صح يعرف غلط، هكذا. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. خلاص، أنت لو فعلت اسم قلبك يقول له هذا غلط. لا تحتاج إلى شيخ، لا تحتاج إلى واعظ، لا تحتاج إلى مرشد. قلبك شيخك، قلبك أستاذك، قلبك يئزك، قلبك يرشدك. إذا فعلت شيء غلط القلب تقول هذا غلط، لكن أنت لا تسمع. إذا فعلت شيء جميل قلبك يقول والله هذا جميل، وتفرح أنت. استفتي قلبك يا وابسة، استفتي قلبك. يعني الله سبحانه وتعالى لما خلق الإنسان هكذا بصورته، هكذا في البطن في داخل رحم أمه، ألقى الله في الإنسان النفس، فيرسل إليه الملك فينفخ فيه إيه؟ كما قرأنا في حديث عبد الله، فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وسعيد أم شقي. خلاص، لما يدخل النفس في داخل هذا الجسد خلاص الآن أنت تفعل كل شيء يعني تلقائيا. ما معنى هذا؟ تعرفون الريموت؟ نعم. ريموت كنترول. نعم. يسمونه باللغة الأردية إيه؟ ريموت. نفس الكلمة. وعندك تلفاز هناك وعندك ريموت هنا. لو تريد تزيد الصوت تذهب إلى التلفاز، ولا من هنا بالريموت تزيد. تريد تنخفض الصوت من هنا، أليس أمر كذلك؟ خلاص. لماذا هو يعمل من بعيد؟ لماذا الريموت يعمل مع التلفاز من بعيد تلقائيا؟ له تعلق يسمى كونكشن. يسمى ايه؟ بين الريموت والتلفاز.
خلاص هذا يسمى يعمل تلقائيا خلاص. إن شئت تنخفض الصوت وإن شئت ترفع الصوت. هكذا النفس والجسد، هكذا النفس والجسد. الجسد والروح يعملان تلقائيا. لذلك واحد يشرب الخمر يقول والله أنا لو ما قدر الله لذلك لما شربت. يقول لا أنت الذي شربته، وأنت الذي قدرت على نفسك أن تشرب الخمر، وأنت الذي أسيت الله. ليس كالجبرية والقدرية يقولوا العبد مجبور في فعله. لا لا لا، أنت أجبرت نفسك. يعني إذا فعلت ذنبا لا تقول الله هو السبب، لا أنت السبب. فهمتم كلامي؟ لأن الله لما خلق الجسد دخل في هذا الجسد ماذا؟ النفس، الروح. لما دخل خلاص صار تلقائيا. لما صار تلقائيا الله سبحانه وتعالى قال له خلاص ونفس وما سواها، أي الله سوى بين النفس والروح، عمل كونكشن كالريموت والتلفاز. ونفس وما سواها، عمل ريموت كنترول بين الروح والجسد. فألهمها، أي ألهم الله النفس فجورها وتقواها، أي علمه أن هذا تزيد الصوت تفعل كده، تريد تنكفت تعمل كده، تريد. فهمتم؟ خلاص الآن ماذا تريد؟ لو مشيت صليت، هذا الله سبحانه وتعالى ركبك. لعل كلامي مفهوم يعني. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلاص الآن أنت تعمل تلقائيا. إن ذهبت إلى النار فأنت الذي ذهبت بنفسك، وإن ذهبت إلى الجنة فأنت الذي ذهبت بإيه؟ بنفسك. لا تلوم أحدا. لعل كلامي واضح. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. مثل الريموت، أنت هنا تنخفض لأنه في كونكشن، ترتفع في كونكشن. هكذا بين الروح والإيه في كونكشن. فالله سبحانه وتعالى رتب كل شيء وأحكم وصورك في أحسن الصور وتركك وألمك. خلاص الآن أنت إما تختار اليمين وإما تختار شمال، وهكذا. ولذلك قال استفتي قلبك البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما هاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. فسندنا إلى الإمام، سند الإمام النووي، لا أقول سندنا، سند الإمام النووي إلى مسند الإمام أحمد، وهو يرويه عن شيخه أبي محمد شرف الدين عبد العزيز بن محمد الحموي الأنساري الدمشقي. فهذا توفي 662 من الحجرة. والنووي قرأ على يده مسند الإمام أحمد بن حنبل في سنة 658 من الحجرة، وبعدها 59 60 62 توفي الإمام أبي محمد شرف الدين عبد محمد بن عبد العزيز بن محمد الأنساري الحموي الدمشقي. وهو يروي عن شيخه أبي محمد وهو عبد الله بن أحمد الحربي. والحربي يرويها عن أبي القاسم حبة الله بن محمد، وحبة الله بن محمد يرويها عن شيخه الحسن بن علي التميمي الواعز، وهو يرويها عن شيخه أحمد بن محمد بن جعفر القطيئي. وكانت تقول القطيئي، إنما هو القطيئي. والقطيئي يرويها عن شيخه أحمد وهو عبد الله بن أحمد بن حنبل. هذا نعم. اتفقنا ولا لسه؟ أنا سأكتب لكم كل هذا السند إن شاء الله. إن شاء الله. أنا سأكتب لكم سند كله في الورقة وتوزعوه فيما بينكم، لأنكم لا تكتبون. نحن لا نقرأ السند، إن شاء الله سأكتب ويكون مكتوب إن شاء الله. هذا أحسن، أليس أمر كذلك؟ نعم. لأن لو قلت لا تكتبون، أنا سأكتب مكتوب فتوزعون بين كله، نووي إلى بخاري، نووي إلى مسلم، نووي إلى ترمذي، نووي إلى كله.
وهو يروي عن 12 كتاب كله بسند متصل عليه. والمهم أنا أريد أن أشير إلى شيء هنا. فلما ذكرت لكم سند الإمام النووي إلى مسند سيدنا أحمد بن حنبل وهو عن القطيعي، فأريدك أن تركز. أكبر راوي ليروي المسند أبي داود سنن أحمد بن حنبل هو القطيعي هذا، أحمد بن جعفر هذا، وهو يرويها عن عبد الله بن أحمد بن حنبل. خلاص، مسند إمام أحمد يعتبر أكبر مسند، أليس كذلك؟ نعم. خلاص. وسيدنا إمام أحمد هو بدأ يكتب مسنده من سنة 220 من الهجرة، وانتهى من كتابة المسند في سنة 227. يعني هو مكث كم سنة يكتب المسند؟ 27 سنة. ولما فرغ أحمد من تأليف المسند لم يحرر الكتاب. هذا كلام الذي أقوله مهم. سيدنا إمام أحمد لما فرغ من التأليف لم يتفرق بتحرير المسند ولا لتحزيبه أو تنقيهه، بس هو كتبه هكذا ما بين 27 سنة. ثم بدأ يملي هذا الكتاب لثلاثة من أولاده. يعني ما في واحد من الطلبة أخذ مسند من أحمد، لا يوجد. الذي سمعوا المسند من أحمد 3 من الناس: ابنه عبد الله، وابنه صالح، وابن أخيه حنبل إسحاق، حنبل بن إسحاق بن حنبل هو ابن أخي إمام أحمد. الذين سمعوا المسند من أحمد كم؟ أولهم ابنه عبد الله بن أحمد بن حنبل، وابنه صالح بن أحمد بن حنبل، والثالث ابن أخيه حنبل بن إسحاق بن حنبل. كم؟ 3. وثلاثتهم لم يتفرق لإسمائه لأحد إلا رجل واحد وهو عبد الله. أما صالح هو لم يشتغل بالحديث، هو سمع لكن لم يشتغل، هو اشتغل بالفقه أحمد بن حنبل. وحنبل بن إسحاق ابن أخي إمام أحمد هو كذلك لم يشتغل بالحديث، هو ترك الحديث واشتغل بفقه أحمد. لكن الذي اشتغل بالحديث وبهذا المسند هو ابنه أحمد، ابنه عبد الله. كلامي صح ولا كلامي مفهوم ولا لسه؟ لذلك كل من يروي مسند إمام أحمد لا بد إنما يرونه عن من؟ عن عبد الله بن أحمد بن حنبل. نعم. ثم كلام مهم، قلت لكم أحمد لم يحرر كتابه ولا عمل التحزيب ولا نقاه ولا شيء، وتوفي رحمه الله تبارك وتعالى. ثم ترك ابنه عبد الله، وعبد الله هذا هو الذي حرر الكتاب ورتبه ونسقه بهذا الترتيب الذي تراه في يومنا هذا. ثم هو زاد 229 حديث في داخل الكتاب، أحيانا يروي عن أحمد وأحيانا يروي من غير أحمد. يعني في مسند الإمام أحمد فيه زيادة 229 حديث لم يكن من أحمد، إنما كان من ابنه عبد الله. زاد كم؟ 229. لذلك ليس كل ما في مسند أحمد حديث أحمد، هناك 229 حديث لم يكن من حديث إيه؟ ولنجله، إنما لابنه، أحيانا يوافق أباه، أحيانا يروي من غير أبيه. لأن الكلام واضح. وهذا تجده في مسند علي كرم الله وجهه، وفي مسند أبي بن كعب وغيرهم من المسان تجد هذه الزيادات موجودة هنالك. ثم شيء مهم، عبد الله كان يتساهل في رواية الحديث، لذلك هناك أحاديث ضعيفة كثيرة أليس كذلك في مسند أحمد. لماذا؟ لأن أحمد لم يحرر الكتاب، لأن أحمد لم ينقح الكتاب،
لأن أحمد لم يحزب الكتابة، الذي حزب الكتاب ورتبه وحرره ابنه عبد الله، وعبد الله رجل متساهل في الحديث، لذلك تجد هناك أحاديث غير جيدة في كتاب مسند الإمام أحمد. كلام مفهوم ولا لسه؟ مفهوم. والله هو عبد الله عنده قاعدة اسمها من أسند لك فقد أهالك. اكتب هذه القاعدة، من أسند لك فقد أهالك. يعني هو يقول لك، يقول يا عبد الله هذا الكتاب فيه أحاديث ضعيفة، يقول خلاص مش أنا قلت لك حدثنا قال حدثنا، أنا من أسند لك فقد أهالك، خلاص أنت امشي ابحث، أنا مالي، أنا خلاص عملت شغلي، أنا عملت شغلي، وشغلي أن أبين لك السند وأنت تذهب وتعمل شغلك. لأن السند موجود، أنت امشي ابحث، السند موجود. لذلك من أسند لك فقد أحالك. من قال لك حدثنا قال حدثنا، لا تنتظر منه أن يقول هذا حديث صحيح أو هذا حديث ضعيف، بس لأنه قال حدثنا، أنت امشي ابحث هل هؤلاء الرجال ضعفاء ولا ثقات؟ لأنه قال لك فلان فلان فلان، لكن لو لم يقل لك فلان فلان ويجب عليه أن يبين لك حكم الحديث، لكن هو قال لك حدثنا فلان، من أسند لك فقد إيه؟ أحالك. وهكذا. والدارمي بسند حسن، هو يروي عن دارمي عن مشايخه، وهو عن شرف الدين، وهو عن إمام محمد بن عبد الله، وهو كذلك عن شيخ الذي يسمى أبي النصيبي وأبو النصيبي وكذا. وهناك سند عندنا في البخاري يرد قرعناه، وهو أجمل من السند الذي ذكرته. نعم. مثلا رواية الدارمي للإمام النووي، وهو يرويها عن شيخه المقدسي، والمقدسي هذا هو شيخه، قد عرفنا أنه روى عنه البخاري، وروى عنه كذلك سنن أبي داود، وروى عنه كذلك الترمذي، وروى عنه الدارمي كذلك، وهو أبي محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وقلنا توفي سنة كم؟ 682. ولا نسيته؟ على أي حال هو المقدسي هذا يروي الدارمي عن شيخه المسند، وهو أبو المنجى، هذا مسند عظيم كبير، أبو المنجى، وهو عبد الله بن عمر، يسمى بابن التي، هي كان مشهور بهذا الاسم، ابن ايه؟ ابن التي ايوه اسمه ابن التي، هو اسمه هكذا، اسمه ابن الايه؟ ابن التي، وهو المسند ابن المنجى عبد الله بن عمر ابن التي، وهو يرويه عن السجزي أبي الوقت عبد الأول السجزي، والسجزي عن المزفر الداودي، وهو عن الحموي السرخسي، ونفس السند الذي قرأناه، وهو عن أبي إمران وهو عمر بن الأباس السمرقندي، وهو عن أبي محمد عبد الله بن عبد الرحمن بن بحرام الدارمي السمرقندي. هو الدارمي من وين؟ من سمرقند، أليس كذلك؟ من سمرقند. تعرفون سمرقند؟ نعم نعرف. ايوه سمرقند قريب منكم تقريبا. هذا اوزبكستان. ايوه اليوم هم يقولون اوزبكستان. قريب من باكستان. نعم. افغانستان ثم وعلى اي حال انتم ساكتب لكم هذا السند، ما في مشكله، ما في مشكله. وبه الينا ابي نجيم الإرباد بن سارية رضي الله عنه قال: وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موئدة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا كأنها موئدة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عدوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. نعم. فهذا حديث معروف، إرباد بن سارية: يا سارية الجبل الجبل، هذا تعرفونه، سارية سيدنا سارية. تمام. أنت أمر عليكم عبد حبش،
فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. خلاص. والمهم هنا وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة ضلالة. بدعة. فإن كل محدثة بدعة. محدثة إيه؟ بدعة. الآن كل شيء لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم تفعله الصحابة هو بدعة ولا ليس بدعة؟ طبعا بدعة. طبعا بدعة. أليس أمر كذلك؟ نعم. أهو الرسول قال فإن كل محدثة بدعة، لكن المشكلة وكل بدعة كمان دلالة، وكل دلالة كذلك في النار والعياذ بالله. خلاص. الوهابية تأخذ هذا الحديث تقول كل شيء لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفعله الصحابة هذا بدعة. ولا لا يا وهابي، في واحد وهابي هنا؟ معلش لا يوجد. ما في هذا. كلهم لا سنة. أهل السنة، حتى الوهابية أهل السنة، وهابية ليسوا أهل السنة. هم يقولون سلفية. أيوة. نعم. هم الوهابية أهل السنة لكنهم عندهم مشاكل، أليس هم كذلك؟ ادعاهم ايه؟ أيوة. بيت أهل السنة واسع. فهمتم؟ نعم. بيت أهل السنة واسع يدخل فيه ناس كثير. لا أنتم تظنون أن الوهابية ليسوا من أهل السنة، وهم نفس الشيء يقولوا الصوفية ليسوا من أهل السنة. لكن حقيقة كلهم من أهله. هنا نحن الصوفية وهم وهابية كلنا أهل السنة. كلامي سوا ولا غلط؟ أيوة. عندهم اسم سلفية وهابية، نحن كمان عندنا اسم صوفية نقشبندية جشتية قادرية، أليس هم كذلك؟ هذا الأسماء. لكن البيت واحد، لكن الناس عندهم أخطاء كثير. تمام، لا نتحدث عن الأخطاء، نحن نتحدث عن هذا الحديث. الوهابي هو لا يقرأ النحو، الوهابي لا يقرأ كثيرا. نعم. اليوم في يومنا هذا الصوفية كمان لا يقرؤون كثيرا. ايوه. أليس أمر كذلك؟ الصوفية كمان في يومنا هذا لا يقرؤون كثيرا. لا يقرؤون قليل. وهابية كمان يقرؤون قليل، فلذلك مشاكل كل يوم موجود. تعالوا هذا الحديث. الرسول صلى الله عليه وسلم قال فإن كل محدثة بدعة. البدعة هنا لا، أنا لا أقصد هذا، أنا أقصد كيف تعرف أنها سيئة؟ الرسول لم يقل سيئة، قال بدعة بس. أليس كذلك؟ لكن أنا أريدك من طريق علم النحو تصل إلى مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. البدعة هنا مؤنث ولا مذكر؟ عليكم الله، مؤنث ولا مذكر؟ البدعة مؤنث ولا مذكر؟ خلاص، لو مذكر ماذا أقول؟ البدع بحذف التاء، أليس أمر كذلك؟ الرسول صلى الله عليه وسلم هنا لفظ بالتأنيث بلفظ التأنيث ولا بلفظ التذكير؟ بالتأنيث، اتفقنا؟ ولم يقل فإن كل محدثة بدعة، هذا هو في الحديث. لو أراد أن يأتي بالمذكر هو إن كل محدث بدع، ولما كنت بدعا من الرسل. والنهاة علماء النحو يقولون المؤنث جزئي ليس كلي، والمذكر هو كلي، يعني المؤنث خاص والمذكر عام. احفظوا هذه القاعدة، المذكر عام والمؤنث خاص. يعني لو واحد قال كل، أنت لا يهمك هذا الكل، يهمك ما أضيف الكل إليه. إذا أضيف الكل إلى مؤنث معناه هذا جزئي خاص، إذا أضيف الكل إلى مذكر فهذا عام. فهنا الكل أضيفت إلى مؤنث ولا أضيفت إلى مذكر؟ إلى مؤنث، فمعناه هذه البدعة خاصة وليس عامة. ما شاء الله. جميل.
هذا قاعدة نحوية موجود في كتب النحو الصغيرة، يعني المؤنث خاص والمذكر عام، ما هذا معروف عند النحاة. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان عربي، قال فإن كل مهدسة، والمهدسة هنا مؤنث والبدعة مؤنث، فالكل أضيفت إلى مؤنث ولم تضيف إلى مذكر، فصار معنى البدعة هنا بدعة خاصة. فلذلك من أول الأيام قال الإمام الشافعي البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة ضلالة. قال مالك البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة ضلالة. قال البيهقي البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة ضلالة. قال الرامهرمزي البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. قال الخطيب البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. وقال كذلك الإمام الباقلاني البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. قال السرقسي من الأحناف البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. قال الغزالي من الشافعية البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. قال قاضي إياد وهو من المالكية البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. قال النووي وهو من الشافعية البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. كل العلماء يقول هذا إلا وهابية. كل العلماء يقول البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة، لكن كل بدعة في النار، لا يقول إلا وهابية. حتى سيدنا عمر قال البدعة نعمة البدعة إيه؟ هذه معناته عنده البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة دلالة. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال من ابتدأ بدعة حسنة في حديث الترمذي، فمن ابتدأ بدعة حسنة فلو أجر وأجر من عمل بها، ومن ابتدأ بدعة سيئة فالرسول صلى الله عليه وسلم قال لك البدعة بدعتان، بدعة هدى وبدعة إيه؟ لكن وهابية قالوا لا، البدعة واحد كلها دلالة. لماذا؟ قال لأجل هذا الحديث. الرسول صلى الله عليه وسلم إنه كل مهدسة لا، هم لا هذا لابد أن يعرفون ليس معنى الكل كلية، الكل إما كلية وإما جزئية، الكل لها أحكام. لذلك السبكي ألف كتابا وسماه كتاب الكل وما عليه تدل. كتاب الكل وما عليه، اكتبوا هذا الحديث، هذا الكتاب ابحثوا عنه، كتاب الكل وما عليه يدل، وما عليه تدل، كتاب الكل وما عليه تدل. وفي هذا الكتاب يذكر لك أحكام الكل، متى تكون الكل كلية ومتى تكون جزئية وإلى آخره. وهنا الكل ليست كلية إنما هي جزئية لأنها أضيفت إلى المؤنث، والمؤنث خاص وليس عام. فهمنا ولا لسه؟ فهمنا. وكل دلالة في النار، لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال وكل دلالة في النار. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. فسند الإمام النووي إلى الترمذي ذكرناه ولا ما ذكرناه؟ ذكرنا سند الإمام النووي إلى الترمذي، وسنده إلى سنن أبي داود إنما هو يرويه عن شيخه المقدسي هذا، والمقدسي يرويه عن أبي حفص عمر بن محمد بن معمر بن طبرزد البغدادي، وطبرزد البغدادي يروي سنن أبي داود عن شيخه الإمام مفلح بن أحمد، مفلح بن أحمد وهو الدومي، مفلح بن أحمد الدومي يسمى بأبي الفتح، مفلح بن أحمد الدومي. وأبي البدر إبراهيم بن منصور الخرقي، الاثنين هما عن الخطيب البغدادي. الخطيب البغدادي هذا محدث كبير صاحب كتاب الجامع في بيان الراوي وأخلاق وآداب السامع، صاحب الكفاية في علم الرواية، هو أحسن من ألف في علم الحديث، هذا الخطيب البغدادي. والأحناف عندكم مشكلة ما هو أليس أمر كذلك؟ لأنه عمل تاريخ بغداد وتكلم عن أبي حنيفة، أليس أمر كذلك؟ نعم هو تعنيف الخطيب. من الذي ألف تعنيف الخطيب؟ الخطيب البغدادي. لا، الخطيب البغدادي تكلم في أبي حنيفة شوية. هذا الكوثري، والكوثري ألف رد عليه والناس ردوا عليه، لكن هو بس يذكر التاريخ، ليس معنى أنه هو تكلم على أبي حنيفة به، لا، هو بس نقل بعض الأشياء. المهم، والدومي والخرقي رويا سنن أبي داود عن الخطيب البغدادي، وخطيب البغدادي يرويه عن شيخه أبي عمر القاسم بن جعفر الهاشمي، والهاشمي يرويه عن شيخه الإمام
أبي محمد علي بن أحمد بن محمد اللؤلؤي، واللؤلؤي عن شيخه أبي داود. وسأكتب هذا كله ليس مفيد، لأن سأكتبه إن شاء الله في الورقة لكم، ولذلك لا نذكره عادي. بي إلي أم معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويبعدني عن النار. قال لقد سألت عن عزيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه، تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. هنا قال كما يطفئ الماء، المفروض يقول كما يطفئ الماء النار. وصلاة الرجل في جوف الليل ثم لا تتجافى جنوبهم، أو ثم تلا قوله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وأموده وذروة سنامه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام وأموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا، أو كف عليك هذا، كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال ثقلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم. يعني كل من رأيته دخل النار إنما السبب هو ماذا؟ اللسان. لذلك من مسك لسانه نجا، اللسان هذا هو السبب. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. به إليه قال عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيئوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه دارقطني وغيره. يعني الله سبحانه وتعالى حد حدودا، بين لنا الفرائض وبين لنا الحلال والحرام وكذا، لكن هناك أشياء سكت الشرع عنها، أنت لا تبحث عن هذا، لأن البحث عنها تؤدي إلى أن تجعل لها الأحكام. فلذلك قال سيدنا معاذ وغيره في أحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحل الله لكم في كتابه فهو حلال، وما حرمه الله لكم عليكم في كتابه فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو، فاقبلوا أو فأخذوا من الله عافيته، لأن الله لم يكن لينسى شيئا. ثم تلا قوله تعالى وما كان ربك نسيا. ما أحل الله في كتابه فهو حلال، وما حرم الله في كتابه فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو، فابتغوا من الله عافية لأنه لم يكن لينسى شيئا. ثم تلا قوله تعالى وما كان ربك نسيا. وبه إليه قال عن أبي العباس سعد بن سهل الساعدي رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس، أي لا تطلب من الناس شيئا. نعم. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسن. اللهم لا تجعلنا عالة على الناس، يعني كل ما تمد يدك الناس لا يحبونك، يعني يعرفون أنت عالة، وهكذا. لذلك ازهد فيما عند الناس يحبك الناس. تريد يحبك الله، ازهد في الدنيا يحبك الله سبحانه وتعالى. عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله قال لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيره مسند، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها بعضا. لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر معروف، ولا ضرار هو الذي اختلف العلماء في تفسيره. لا ضرر هذا معروف أي لا تضر أحدا، ولا ضرار أي إن درك أحد، إن اعتدى عليك أحد وأردت أن ترد عليه فعليك أن ترد بنفس القدر لا تزيد عليه. فهمت؟ فلذلك الأفضل أن تسامحه، لأنك لو هو ضربك وتريد أن تضربه لابد أن تضربه قدر الذي ضربك لا تزيد عليه. هو عمل لك كفة واحدة لا تعمل اثنين. فهمنا ولا لسه؟ نعم. واحد ضربك هنا كده وأنت لما تأتي تضرب كده، لا، هو واحد تعمل واحد، يعمل لك اثنين تعمل ايه؟
اثنين لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر ولا لا، أنت لا تضر، ومن درك وما أدر بك أو درك وأنت لا تزيد على هذا الضرر. افعل نفس الشيء، وان واحد. نعم. اتفقنا ولا لسه؟ هو ما لا ضرر ولا أيوة. ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل هو تفسير هذا الحديث، لا ضرر ولا ضرار. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، أي لا تزيدوا، وإن كان بالنقصان جميل لكن لا تزيدوا، وهكذا. الإسلام جميل ولا ليس جميل؟ الإسلام جميل والله، إسلام جميل. وبه إلى أن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا وبعضه في الصحيحين. أي الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم، لكن البينة على المدعي. أنت تقول هذا حقي، جيب البينة دليل. واليمين على من أنكر يحلف بالله أن هذا حقه. لعل الكلام مفهوم. هذا هو الإسلام. وهكذا. وبه إلى أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. وهذا معروف. وبه إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا. تناجش أن تأخذ الخداع أو الخضاع، أن تظلم أحدا، أن تأخذ بحق غيرك. ولا تباغضوا أي ما بينكما. ولا تدابروا وكلكم تكونوا إخوانا، لا تفرقوا بين الناس ولا تبعدوا بين الناس، كلكم دائما متواصلين مع بعض إخوانا. ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله، أي إن طلب منه شيء لا يخذله ولا يكذبه، أي إن أخبره بكلام لا يقول أنت كذاب، لا، حتى لو هو كذاب أنت لا تقول أنت كذاب، اسكت. ولا يحقره، أي لا تحقره بأي معنى احتقار، لا تحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام ماذا؟ دمه وماله وإرده. رواه مسلم. وبه إليه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به أمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونهم بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة. يا الله غشيتهم الرحمة حفتهم الملائكة. نحن في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن شاء الله الملائكة معنا، الرحمة معنا، لأننا نذكر الله ونذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذكرهم الله في من عنده. الله يباهي بنا الملائكة، يقول: انظروا إلى عبادي يقرؤون الحديث، انظروا إلى فلان يقرأ القرآن، انظر فلان. فيأتي ملائكة يقول: يا رب فيه واحد منهم نائم. يقول: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم، أي كل من جلس في المجلس حتى لو كان نائما، حتى لو كان وهو كذلك تحوفه الرحمة وتغشاه الرحمة، وهكذا. لذلك مجلس العلم هذا من أهم شيء، الجلوس في مجلس العلم عبادة. وبه إلى عن ابن عباس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات
ثم بين ذلك فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله إنه حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله إنه أشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله إنه حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. فانظر يا أخي، هذا قول الإمام النووي، انظر يا أخي وفقنا الله وإياك إلى عزم لطف الله تعالى وتأمل هذه الألفاظ. وقوله إنه إشارة إلى الاقتناء أو إلى الائتناء أو إلى الاقتناء بها، وقوله كاملة للتأكيد وشدة الاقتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله إنه حسنة كاملة فأكدها بكاملة وإن أملها كتبها سيئة واحدة. قال فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة. فلله الحمد والمنة سبحانه لا نحصي ثناء عليه وبالله التوفيق. ده كلام الإمام النووي رضي الله تعالى. وبه إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من آدى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إليه أو أحب إليه مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. هذا معناه مفهوم، أليس أمر كذلك؟ أيوه. لو أن العبد وصل إلى هذه المرحلة خلاص كنت سمعه، السمع. ممكن الولي هو موجود هنا في دار العلوم ولكنه يسمع من في مكة المكرمة، لأن الله سبحانه وتعالى كان سمعه وبصره. ممكن هو موجود في دار العلوم لكن يرى مكة المكرمة، يرى الحرمين، لأن الله كان بصره ويده ورجله. وممكن المسافة من هنا إلى الحبة إلى إسلام آباد كم ساعات بالسيارة؟ 2 أو 3 ساعتين تقريبا. يمشي في ساعة، يمشي في دقيقة. ليه؟ لأن الله سبحانه وتعالى كان له. هذه كرامة بالنسبة، وهو أحاديث موجود. هذا ليس كلام فارغ، يعني هذا كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. ممكن واحد يقول هذا ليس ممكن، هذا لا يمكن، هذا كذا، هذا وهابية يقول هذا. يقول والله حتى يقول ما في واحد ولي. في حديث قدسي عند أبي نعيم في الحلية يقول ماذا؟ حديث القدسي، الله سبحانه وتعالى يقول لرسوله صلى الله عليه وسلم يا محمد إن الله أزم الكعبة وشرفها وفضلها وكرمها لو أن عبدا هدمها وخرقها وحرقها، لو أن عبدا هدم الكعبة وخرق الكعبة حجرا ثم حرقها بالنار لكان أقل جرم من رجل استهزأ بولي من أولياء الله. استهزاء، ما معنى الاستهزاء باللغة الأردية؟ مذاق. مذاق. هذا لو أنت عملت مذاق بولي ذنبك أشد ممن هدم الكعبة وخرق الكعبة وحرقها بالنار. مشكلة ولا ما مشكلة؟ هذا مشكلة. ولذلك من آدى لي وليا فقد آذنته بالحرب. سبحان الله. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سلم قال إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. وبه إليه عن ابن عمر رضي الله عنهما أخذ الرسول صلى الله عليه وسلم بمنكبي وقال بمنكبي هكذا أحسن. قال كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. هذا حديث مهم جدا. أخذ رسول الله بمنكبه يقول كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر سبيل.
إذا أمسيت سيدنا عمر عبد الله يقول هذا، إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر الإيه؟ مساء. خذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. ممكن تموت الآن، ممكن يصيبك المرض، ممكن يصيب، وهكذا. الإنسان أنت في هذه الدنيا عابر سبيل. أنت في هذه الدنيا إيه؟ عابر السبيل. وأنت ضيف وأنت مسافر. أنت تقدر تعرف أنت مسافر كيف. مثلا لما ولدت، لما ودأتك أمك، يأتي ناس يؤذنون في أذنك اليمنى، أليس أمر كذلك؟ ويقيمون في أذنك الإيه؟ يسرى. هذا الصلاة والإقامة. أين الصلاة؟ يصلون عليك إلا بعد ما تموت. لما واحد يموت يأتي الإمام ونصف صفوفا ونصلي عليه من غير أذان ولا إقامة، لأن لما ولد تم الأذان وتمت الإيه؟ لذلك لما يموت صلاة مباشرة. كأن الله يريد يقول لك أنت يا إنسان حياتك في هذه الدنيا ما بين الإقامة والصلاة. الله أكبر. حياتك في الدنيا ما بين الإيه؟ الإقامة والصلاة. ما بين الإقامة والصلاة. هذا عبر سبيل ولا ليس عبر سبيل؟ عابر السبيل. عبر سبيل. وهكذا. وبه إلى أن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. وهنا في الكتاب آخر حديث، لكن في حديث واحد. اقرأ لي أول الحديث. عن أنس بن مالك رضي الله عنه. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوت يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. هذا موجود هنا. انتهينا. اقرأ. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. اقرأ أنت اقرأ. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك اقرأ هذا الذي قرأته. اقرأ أنت. يا ابن آدم من الأول. إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. ثاني. يا ابن آدم يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. استمر. يا ابن آدم إنك ما دعوتني. لا استمر. नहीं बस रुक जाए. انتهيت. أيوة أنا أريدكم كل واحد يقرأ. يا ابن آدم أيوة. إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. ابدأ من الأول من السند. أنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم اقرأ. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك أنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. اقرأ من الأول. اقرأ من رأسا. أنا أنس. أيوة عن أنس. كلنا نقرأ. أنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى قال الله تعالى يا ابن آدم يا ابن آدم إنك ما دعوتني إنك ما دعوتني ورجوتني ورجوتني غفرت غفرت لك على ما كان على ما منك كان منك ولا أبالي ولا يا أبالي ابن آدم يا ابن آدم لو لو بلغت ذنوبك بلغت بلغت ذنوبك ذنوبك أنان أنان السماء السماء ثم استغفرتني ثم استغفرتني غفرت غفرت لك لك يا ابن يا آدم ابن آدم إنك لو أتيتني لو إنك لو أتيتني بقراب الأرض بقراب الأرض خطايا خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. الله أكبر. الحمد لله. بارك الله فيك. الحمد لله الحمد لله بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا. فهذا آخر حديث قرأناه معكم. نعم فهكذا يفعل المحدثون في مجالس الحديث، نعم يقرؤون الحديث الأخير مع كل الناس، فيقوم واحد ويقرأ الجميع، نعم فتؤم البركة بلفظ رسول الله صلى الله صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم كل أحد حضر معنا إن شاء الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله. ونحن نروي هذا الكتاب بسند متصل إلى الإمام النووي من شيخنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح، نعم وهو يروي عن يوسف الدجوي، وهو عن سليم البشري، وهو عن محمد سفتي المالكي، وهو عن محمد الأمير الكبير، وهو عن شيخه شهاب الدين أحمد الجوهري، وهو يرويه عن شيخه عبد الله بن سالم البصري، وهو عن شهاب الدين الخفاجي، عن شيخه شمس الدين الرملي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنساري، وهو كذلك عن شيخه عز بن فرات، وهو عن تاج الدين عبد الوهاب ابن إمام السبكي، وهو عن جمال الدين المزي، وهو عن أبي زكريا يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن هزام النواوي رحمه الله تبارك وتعالى. وقد قرأنا في هذا الكتاب 2 أو 12 كتابا ينقل النووي عنهم، وجعل في كتابه هذا 42 حديثا. فالنووي رضي الله تعالى عنه ألف هذا الحديث بعد ما استخار ربه سبحانه وتعالى، وكان الجواب أن وفقه الله سبحانه وتعالى بكتابة هذا الكتاب الجميل الرائع والذي قرأناه ودرسناه معكم. وهذا كتاب مفيد جدا حقيقة، هذا كتاب مفيد جدا، فمفروض أنت تقرأه في كل مجلس أو تقرأه في كل يوم أو في كل أسبوع. فإذا أردت أن تفعل مجلسا أو تعمل مجلسا حديثيا ابدأ بقراءته. تبدأون في قراءة البخاري، ابدأوا بقراءته ثم ابدأوا بالبخاري. إذا انتهيتم من البخاري أردتم أن تبدأوا بمجلس في مسلم، ابدأوا به ثم تبدأون بمسلم. إذا أردتم أن تبدأوا بالترمذي اقرأوا النووي وابدأوا بالترمذي. إذا أردتم وهكذا وهكذا حتى إلى كل الكتب. وبارك الله فيكم وشكر الله سعيكم. وإن شاء الله إذا كان لنا وقت نقرأ الشمائل، وإن لم يكن لنا وقت إن شاء الله مرة أخرى سنقرأ الشمائل معكم بإذن الله. إن شاء الله. وقد أجزتم من حضر وسمع كل حرف قرأناه في هذا الكتاب. قل قبلت. آمين قبلنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.